السلام عليكم أحبائي الكرام، عيد مبارك سعيد، يدخل عليكم في الصحة والسلامة وطول العمر يا رب. إن شاء الله تعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتوا، وبإذن الله نرجعوا نتجمعوا كيف ما كنا وأحسن ويفوت علينا هاد الشيء الحجر الصحي ونتمنى يكون خير. وما تنساوش الكمامات راكم عارفين ومسافة الأمان، واخا العائلات ضروري مع العيد الأضحى وكذا كيتجتمعوا كذا ضروري تبقى داك المسافة بيناتكم والاحتياطات واجب، راكم عارفين اللي كاين. وانتم كيف ما كتشوفوا حبيت نشارك معكم الاجواء ديال العيد الأضحى وانا مع العائلة ديالي.